هاي محكمة مو فوضى. هلا محكمة. نعم محكمة. نعم انا اقول لك محكمة. لو مو محكمة ما كنت ما تفضلت ساعة كلمة علينا عن والله لو كان الامريكان فلا تقدر لا انت ولا ابوك يجيبني الى مكان مثل هذا. احترم نفسك. احترم نفسك انت. انا محترم نفسي، انا قاضي. من يحترم يحترم. شنو هذا الاسلوب؟ شنو هذا الاسلوب منك؟ هذا اسلوب. انت امام قضية جنائية، انت متهم بقضيه جنائية خطيرة، قتل اناس ابرياء. انت جاوب على هذه القضية، احنا اعطيناك فرصة تجاوب. البارحة فقط مو صراعك القديم بينك وبين امريكا في بغداد، هذول مو ابرياء، مو عراقيين. الصراع تستخدم مشتكين. شنو دخل صراع بينك وبين امريكا بموضوع هذه المحكمة؟ احنا محكمة عراقية جنائية، ما لنا دخل من موضوعك السياسي. ماشي، انا دخاطب العراقي الذي له دخل، وجنابك جيب نفسك عنها. أما الآن فإن المجرمون الذين جاءوا تحت ذريعة التفتيش عن أسلحة الدمار الشامل كما جعل الجلسة سرية ومغلقة. ماشي. مغلقة.